البنات كي دايرين؟ لاباس؟ مزيان؟ كلشي مزيان ان شاء الله. نلقاكم في واحد الصحه زينه وكل شيء غايه ان شاء الله. المهم هذا النهار بغيت ندير واحد الصابلي ما فيش المقادير بزاف وبواحد الشبكه. هذه كتباع في المغرب دير 5 دراهم يمكن، ماشي غاليه، رخيصه. ونديروا بها واحد الصابلي نرشموه بها، وداك الساعات داك المرشم اللي بغيتي ديريه. المهم من ديري هذه فوق لاباط خصك تلاحظي بلي هاد الكوادرو هاد المربعات، سمحوا لي، هاد المربعات منا خارجين ومنا داخلين. هاهي خصك هاد الخارجين هادو هما اللي ديريهم هكا باش تخرج الرشمه زينه. من بعد من نوريكم لاباط وهذه غادي نوريكم كي غادي تخرج. المهم نبداو في المقادير ان شاء الله. عندي المهم خصكم ديروا غير بيضه. انا عندي 2 بيضات صغار كنت غادي ندير غير وحده، من شفتهم صغار بزاف غادي ندير 2. وإلا كانت عندكم البيض كبير ديروا وحده كبيره. غادي نديروا كاس سكر كلاص، سكر ناعم سمحوا لي، وواحد الكاس تاع الزيت، وواحد المعلقه نتاع الناطه. غير هذا اللي بقى لي بعدا كملت لي. ايوا غادي نديرو كامل نص معلقه ديك الصغيره، و200 ماشي 250 غرام تاع الزبده، 125 غرام. غادي ندير غير النص. وإلا درتي 250 غرام غادي ديري 2 كيسان تاع سكر كلاص، وديري 2 كيسان تاع الزيت، ومعلقه كبيره نتاع الناطه. هاد الناطه تعطيها واحد اللوغو زين بزاف، وتعطيها زعما تجي فنه. وديري واحد القبصه نتاع الملح. والفرينه لاباط انا دائما الفرينه ما عنديش ليها العبار. ندير على حساب العجينه، ما خصهاش تكون قاصحه، ما خصهاش تكون رطبه بزاف. المهم ان شاء الله غادي نبدا في المقادير وديك الساعه نوريك. البنات غادي تشديوها في هذا الصابلي هذا، غادي نسحق، غادي ديروا واحد الكاسرونه فيها 100 غرام تاع الجليكوز و100 غرام تاع الزبده. تخليوهم يغلاو هكا مزيان تطلع ديك الغليه مزيان، ونزيد عليهم تكوني دايره اللوز فرشتيه غير هكا هو تشي داك كونكاسي مليح. انا كان عندي هنا فرشته في الماشينه. من طلع هاد الغليه هكا غادي ترمي هذا اللوز فوق هذا جليكوز، تخلطي غير واحد شويه، خلي غير واحد شويه تخلطي هكا، تخلطي مزيان تخليه يغلي. وغادي نوريكم كي ديروا له في الصابلي. صافي غادي من يغلى واحد الغليه هكا صافي غادي تحيديه من البوطه. من تحيديه من البوطه غادي تخليه حتى يبرد، شي كيجي غادي تخليه حتى يبرد، وديك الساعه غادي نوريكم كي نديروا الزبده تولي هكا. شفتوا كي تولي كريمه هكا؟ الحكمه في هذا الزبده من تولي هكا. ديك الساعه غادي نزيدوا هذا الكاس تاع الزيت، وحتى هو نضربوه مزيان مع الزبده. هاد الصابلي يجيو فنين الا درتو هاد الطريقه. ضربيهم مزيان حتى ديك الساعه ديك الزيت ما تبقاش تبان، تولي كريمه مع هاد الزبده والسكر. ونزيدو هاد الروح ديال الناطه على حساب نص معلقه، تعطيها واحد القرمشه وتعطيها واحد لوغو فن، ما تسخيش تاكلي وتولي تاكلي. هاي صافي وتضربيها مزيان. الا ما متوفراش عندكم ديروا الفاني، ماشي ضروري بالناطه ولا ما ديروش.
من تدخلي كامل هادشي هكا نديرو البيض، نديرو 2 بيضات. البيض كبير نديرو غير وحده صافي، ونضربو هادشي مزيان. صافي ونزيدو الفرينه. صافي غادي نبقى نزيد الفرينه غير بشويه، تخلطي غير بشويه باش ما تجيش قاصحه ما تجيش جاريه عاوتاني، غير بالصباح هكا تجمعي غير بالصباح. هكا نبقاو نجمعوها. هي عاد خصها هي من تخدمي داك السكر وداك ديك الزبده في الاول هي اللي تجي زينه من تخدميهم مزيان. ماشي ضروري الزبده الزينه، غير المارغرين يجي بها هاد الصابلي زين بزاف. يعني غير نجمع ما رانيش ندلك، عمرو الصابلي ما يتدلك. صافي هذا هو المقدار. غادي نجمعها الورقه هذه، غادي ما تورقيهاش مزيان مزيان حيت غادي تزيدي تورقيها من ديري هاد الحصيره. غادي تورقيها هكا وتشديها هنا وتضربي يدك مزيان بحال اللي تعصريها باش الرشمه تشد. ما خصهاش هاد لي صابلي يجيو رقاق بزاف حيت غادي نديرو داك الكليكوز باش يشد فيهم مزيان. هكا تمشي وتجي باش تشد الرشمه هكا هكا، ومن تهزيها شوفي تبارك الله كيجي. يلا درك بغيتي ديري هاد الرشمه هادي هكا، غادي نوريكم 2 رشمات. غادي ديري وحده مربعه هكا وتهزيها. البنات من ورقت ديك العجينه وراني رشمتها هكا، اللي بغى يدير هاد المرشم يدير هذا، واللي بغى يدير هكا هكا. المهم من تورقيها تحطيها هنا وتقبيها هنايا في الصني هكا، تجي سهله احسن. تقبيها هكا وتهزي هادي هكا وتديري وتحيدي. وديك الساعه تجيبي هاد الجليكوز تهزي واحد المعلقه، يكون برد شويه، تهزي واحد المعلقه صغيره وكل حفره ديري فيها واحد شويه هكا. صافي تهزي واحد شويه وتحطيه هنايا فيها اللوز والجليكوز وشويه الزبده. صافي وتمشي على هاد الطريقه تتكملي كامل وديريه في الفران. وديك الساعه غادي نوريكم كي جا من نكمل. البنات هيا خرجتها من الفران، شوفوا تبارك الله كي تجي. هيا هاد الرشيمه هادي هيا تجي هكا، وهادي عاوتاني تجي هكا، تجي زوينه ان شاء الله. غير جربوها وتشوفوا كي دايره، عاد سخونه حتى نديرها في الطبسيل تاع التقديم ونوري لكم. من تبرد غادي نفتح لكم وحده نوريكم كي جات. البنات راني كملت هذيك الحلوه، هي تبارك الله كي جات. هيا يلا الى عجبتكم ديروها وجربوها، راه تجي بنينه وزينه. وداك اللوز يجي فيها مع بحال النوغا، مع داك اللوز فيها الجلوكوز، تجي شويه معلكه. نتمنى ديروها. يلا بسلامه.